مرحبا بكم أعزائي الفيلمرز في كل مكان. نعم، وصلنا للنهاية والبداية من تحفة يانتي فريزي وبارن بؤودار الألمانية دارك. نعم، نهاية مقفلة، نهاية محبوكة مرضية. من زمان ما حسيت بهذا الفقدان وهذه الحسرة بعد الانتهاء من مشاهدة مسلسل. في هذا الفيديو سأقوم بشرح وتلخيص سريع للموسم الثالث والنهاية، ومن ثم سأراجع المسلسل كامل بمواسمه الثلاثة. ففي حال انك ما تابعته روح اعرف ليش لازم تتابعه وتابعه، وبعدها روح شوف الملخص اللي عملناه للموسمين الأول والثاني، ومن ثم اطلع على مقابلاتنا مع يونس ومارثا الموجودة في القناة، وبعدها تعال عندي هنا عشان نراجع ونحرق مسلسل خيال علمي مظلم لن يتكرر. Let's go. سأبدأ الآن بشرح من فهم المتواضع للقصة بعد النهاية. اللي صار يا أصدقائي إنه في 1986 في فندن هادئة ما شفناها قبل كذا، العالم وصانع الساعات H.G. تنهاوس عنده ابنه متزوج وعندهم بنت صغيرة بيبي اسمها شارلوت. وبسبب عدم اهتمام تنهاوس في ابنه وعائلته الصغيرة خرجوا في ليلة ممطرة من عنده من البيت وطلعوا فوق جسر وانحرفت سيارتهم وماتوا. وهذا اللي سبب حسرة وندم في قلب العالم تانهاوس، اللي أصبح شغله الشاغل إنه يبغى يخترع جهاز سفر عبر الزمن ويرجع للماضي وينقذ ابنه وعائلته الصغيرة. لكن بعد المحاولات والتجارب لما صار عنده جهاز قابل للتجربة وشغله، كانت النتيجة انشطار عالمين موازيين للعالم اللي يعيش فيه تانهاوس، اللي بعد كده حنسميه العالم الأصلي. العالم الأول هو اللي عشنا فيه الموسم الأول والثاني مع يونس. العالم الثاني هو عالم مارثا اللي ميكل ما دخل فيه الكهف ولم يوجد فيه يونس أصلا، وشفناه في الموسم الثالث. وفي العالمين الثقوب وآلات السفر عبر الزمن سببت لخبطة عوائل وديجافو لا نهائي ودوائر متكررة من الأحداث دائما ما تنتهي بأبوكاليبس في العالمين. وهذا اللي خلى تقوم حرب ما بين يونس AKA آدم من العالم الأول ومارثا AKA إيف من العالم الثاني، ويبدأ كل واحد منهم يجند الناس اللي موجودين حوله في العالم في هذه الحرب. يونس أو آدم هدفه إنه هو يدمر العالمين ويعيش في سواد تام، هذا هو الفردوس بالنسبة له. وكان يظن إنه طريقة الوصول لهذا الهدف هي عن طريق تدمير ما كان يعتقد إنه هو الأوريجن، أصل انبثاق العالمين، اللي هو ابنه من مارثا في العالم الثاني. حواء أو إيف هدفها إنها تبقي على استمرارية الديجافو اللانهائي هذا وتستمر الدوائر والأحداث زي ما هي عشان ينولد ابنها ويكبر ويعيش. لكن في حاجة تعرفها حواء أو إيف ما يعرفها آدم، اللي هي إنه قبل الأبوكاليبس في العالمين في لوب هول، ثغرة ثانية واحدة يتوقف فيها الزمن تماما، ويمكن فيها انه الاحداث والاشخاص ينقسموا ويروحوا في سيناريوهات مختلفة. وهذا اللي صار معانا مع يونس نهاية الموسم الثاني. السيناريو الاول جات فيه مارثا ودخلت واخذته معاها لعالمها. السيناريو الثاني نزل فيه يونس للاستوديو حق ابوه واحتمى من الابوكاليبس عشان بعد كذا يقدر يكبر ويصير السترينجر ومن بعدها آدم. ادري نظرية اللوب هول هذه ممكن تكون صعبة شوية، لكن معلش خليك معايا. في شخصية ثالثة مهمة جدا ألا وهي كلاوديا تيدمان. كلاوديا يا صديقي رغبتها في إنقاذ بنتها ريجينا من إنها تموت من السرطان أدت لمعرفتها بالعالم الأصلي وتجارب تانهاوس. فكلاوديا تعرف بالضبط كيف تستخدم اللوب هول لصالحها، عشان كذا لما ماتت في الموسم الثاني شفناها رجعت الآن في الموسم الثالث وواجهت آدم وقالت له إنه أنت ومارثا وجودكم غلط وأنتوا عوالمكم أصلا غلط، أنتوا جليتش في الماتريكس ولا وجود إلا للعالم الأصلي، وأصلا لا وجود لعالمين إلا بعالم ثالث
معهم. وعشان تخرجوا من الجحيم المتكرر هذا اللي انتم عايشين فيه لازم يونس الصغير يروح ياخذ مارثا من العالم الموازي، ما ينفع يروح لوحده، ويروحوا للعالم الأصلي عن طريق وجودهم في الثقب في لحظة اللوب هول، في لحظة الثغرة، ويروحوا يمنعوا تان هاوس من انه يصنع آلة زمن تؤدي لانشطار العالمين عن طريق إعادة ابنه وعائلته الصغيرة له. وفعلا هذا اللي صار، يونس ومارثا ينتقلوا للعالم الأصلي وكانوا موجودين في الثقب وكذا، وبعدين جاتنا لقطات CGI وبدأوا ينادوا بعض ويشوفوا بعض وهم صغار. ولما وصلوا عند الجسر في العالم الأصلي لعبوا معايا الكتاب وبارن بودار لعبة شيطانية، لأنه في اللحظة اللي جات فيها سيارة ابن تان هاوس سبب انحرافها كان وجود يونس ومارثا. انت عارف لو طاحوا من الجسر بهذا السبب كنا حندخل في لوب ثلاثي لعين عمره ما ينتهي، لكن مو هذا اللي صار. اللي صار انه فعلا يونس ومارثا اقنعوا ابن تان هاوس وعائلته انهم يرجعوا للعالم المسكين، مما ادى انه تان هاوس خلاص ما عاد اخترع آلة زمن، مما يؤدي انه اصلا خلاص عالمي يونس ومارثا تحللوا وانتهوا تماما، وما عاد عندنا خلاص الا العالم الاصلي. وعاشت فيندن في سبات ونبات وخلفوا عوائلها صبيان وبنات، لكن مع اختفاء كل من هم من صلب يونس ومارثا من العالمين اللي شفناهم وعشنا معاهم، بالإضافة للناس اللي ولادتهم كانت نتيجة اللوبس والسفر عبر الزمن. بمعنى عائلة النيلسنز كاملة ما هي موجودة في المشهد الأخير اللي على طاولة العشاء، بالإضافة لسيليا ونوح وكل الناس وإليزابيث اللي انولدوا عن طريق اللوبس. Ich glaube, ich habe gerade ein Déjà-vu. Ich hatte nur gerade ein Déjà-vu oder sowas. Hallo Mikkel, Junge aus der Zukunft. Ich bin Hannah. Als ob das alles schon mal passiert ist. Und Zukunft. Ein Fehler in der Matrix. Wenn die Welt eine Simulation ist, dann ist ein Déjà-vu ein Fehler in der Matrix. Oder eine Botschaft aus dem Jenseits. الآن قبل ما نراجع المسلسل كامل بشكل عام خلونا نسير على العوائل ونشرح المتاهات اللي عشنا فيها بعد النهاية. يونس ومارثا ناموا مع بعض في العالم الموازي عالم إيف، وخلفوا الولد المشطوب هذا اللي شفناه في الموسم الثالث يمشي ب3 نسخ. هذا صار رجل دين، تزوج مين؟ آغنس نيلسن، وخلفوا ترونتي خلف مين؟ أولريخ جاب ميكل سافر وصار مايكل وجاب مين؟ يونس، بمعنى يونس هو جد نفسه. هانا بعد ما راحت ل 1954 وكانت على علاقة مع الشرطي إيغون تيدمن خلفت بنت صغيرة اسمها سيليا، وسافرت بالزمن ورجعت لآدم وورته بنتها. قام آدم قتلها، بمعنى قتل أمه هانا، وأخذ سيليا وأرسلها للعالم البوست أبوكاليبسي في المستقبل اللي شفناها في نهاية الموسم الأول. لما كبرت سيليا رجعت للماضي 1910 تقريبا وتزوجت بارتوش عشان يخلفوا مين؟ نوح وآغنس. نوح لما كبر وبعد الأسفار والروحات والجيات اتزوج مين في العالم البوست أبوكاليبسي؟ إليزابيث، عشان يخلفوا مين؟ شارلوت الصغيرة اللي كانت تبكي في الكوخ، ومين جاء أخذها؟ إليزابيث الكبيرة وشارلوت الكبيرة، وودوها تتربى عند تان هاوس. كلاوديا العجوزة اتفقنا أنه أحد الأسباب اللي كانت تحركها وتحفزها على البحث هي محاولاتها لإنقاذ بنتها ريجينا اللي ما لها أب، لكن كنا نعتقد إنها بنت ترونتي من علاقة غير شرعية. لكن كلاوديا اكتشفت إنه ريجينا ما لها أي مرجع ولا أب في العالمين، واكتشفنا بعد كذا إنه أبوها هو بيرن دوبلر العجوز في العالم الأصلي. Weil das, was heute entsteht, der Anfang vom Ende ist. Der Anfang ist das Ende und das Ende ist der Anfang. Alles ist miteinander verbunden. الآن خلونا نبدأ نراجع المسلسل بمواسمه الثلاثة، ونبدأ بالثيمز أو المواضيع. كيف تعرف إنه معاك مسلسل قوي؟ مو بإنتاجه المبهر ولا بحبكته المجنونة، بعمق وثقل مواضيعه. ودارك مليان مواضيع مهمة وأسئلة كبيرة، بعضها وجدنا لها إجابات في آركس الشخصيات، والبعض الآخر لم توجد له إجابات وتركت لنا للتفكر. سخرية القدر والتحسر على الماضي، وكيف إحنا كبشر ضعيفين بتعلقنا ببشر آخرين نعتقد إنه لو أتيحت لنا الفرصة وقدرنا نرجع بالزمن نقدر نغير قراراتنا وننقذهم أو نكون جنبهم بطريقة أو بأخرى. العنف وعواقب، والحب وكيف ممكن يكون هو الدافع الرئيسي لمحاولات التغيير والبحث والفضول. براغماتية وسوداوية آدم، عاطفة وحب إيف،
فضول إيغون تيدمان، مأساة هيلغا دوبلر، عنف أولريخ نيلسن، إصرار كاتارينا نيلسن، قوة إليزابيث وانحدار نوح. يا إلهي قد إيش كل آرك في هذا المسلسل فيه دروس حياتية مثرية. والمميز والرائع إنه كلهم يبانوا حقيقيين، ما في أبيض وأسود شرير وخير، كلهم رماديين، كلهم يعتقدوا إنهم قاعدين يعملوا الشيء الصح، مما يجعلنا إحنا كمشاهدين نتعاطف معاهم كلهم ونتناقض فيما بيننا. لكن وركز معايا في اللكن هذه، كل هذا تقدم في قصة مسلية وما هي رسائل مباشرة بغيضة. كل شيء تبغاه من منتج درامي قوي موجود في دارك، خيال علمي مبهر، غموض وجريمة، عنف ودم، علاقات وحب ومراهقين، رعب وأجواء وموسيقى، كل شيء مسلي ويشدك ويخليك تبغى تشوفه. كل شيء تبغاه موجود مع الإبقاء على قوة وثقل المواضيع. هذا يا أصدقائي باختصار اسمه عمق. Wie gerne würden wir unser Schicksal kennen, wohin es uns führt. Doch die Wahrheit ist, es gibt nur einen Weg durch alle Zeiten, vorherbestimmt durch den Anfang und das Ende. نيجي الآن للحبكة يا أصدقائي. السفر عبر الزمن كان أرض خصبة قدر منها الكتاب إنهم يزرعوا أشجار عوائل مرتبطة في قصة مثيرة مشوقة صادمة ومنطقية في نفس الوقت. الريفرنسز في الحوارات والأشخاص ما بين كل زمن وآخر وموسم وآخر مسلية جدا ومرضية. تطور شخصيات حقيقي رغم إننا نتفاجأ لما نشوف النسخ المستقبلية من شخصياتنا وكيف مختلفة عنهم، إلى أنه الكتاب ما يتركونا إلا لما يورونا أسباب ودوافع هذا التغيير. طبعا في بعض الملاحظات على الحبكة، أكيد ما في شيء بيرفكت 100%، وأكيد أنا وغيري عندهم ملاحظاتهم الخاصة ومآخذهم الخاصة على دارك، لكنها لا تقارن بروعة وقدرة بارن بودار ويانتي فريزي على حبك هذا المسلسل. خلونا نبدأ بالملاحظات. أول شيء عندنا فكرة اللوب هول أو الثغرة هذه اللي قبل الأبوكاليبس وتقدر فيها تصير شخصيات مختلفة، ما استسغتها وما قدرت أفهمها بشكل كامل وحسيتها مهرب سهل. عالم مارثا بشكل عام، العالم رقم 2 الموازي، ما لحقت أعيش فيه وأفهم شخصياته. يعني أنا عندي إيغون تيدمان موازي ونوح موازي وفي عندها هي جيش مجيشة من عالمها، ما قدرت أعيش معاهم كلهم. ابنها اللي هو ابنها من يونس هذا المشطوب مهيب ومخيف ويمشي في 3 نسخ وفي كل مشهد يجي كابتيفيتنج، أخاذ على الشاشة، بس ما فهمته، ما لحقت أعيش معاه، ما شفته لما نتزوج آغنس، ما عرفت تطوره، ما شفت بدايته ونهايته. وغيره من شخصيات كثير دايما بارن بودار وزوجته يعتمدوا علينا فيها انه احنا خلاص نستنتج ونفكر، لا بس ابغى اشوف، وريني، يعني كنت احتاج اشوف. وبحكم هذا العدد من الشخصيات الكثير اللي هو كان في الموسم الاول والثاني حاجة ايجابية، الى انه في الموسم الثالث صاروا موجودين بس عشان يقفلوا البلوت، بس عشان نقدر نقفل بطريقة منطقية ومرضية. وفعلا تمت التقفيلة بطريقة مرضية ليونس ومارثا وتنهاوس، بس في ناس باقين يعني كنا نحبهم ونبغاهم ينتهوا بطريقة افضل. عندك هانا مثلا، هانا كانت ذكية، كان عندها أساليبها وطرقها للسيطرة على الناس والتأثير عليهم، كذا ماتت موتة غريبة. شارلوت الكبيرة وإليزابيث الكبيرة ما ندري إيش صار معاهم، وفي كذا كاركتر لوس ما نعرف إيش صار معاهم. الموسم الثالث كان في أشياء كثير ويبغوا يقفلوا بأسرع طريقة ممكنة. أعتقد إنه لو الكتاب كان عندهم آلة زمن ورجعوا إلى 2017 كانوا حيعملوا المسلسل بطريقة مختلفة. شخصيا أعتقد لو كان عالم يونس اللي موجود في الموسمين الأول والثاني انضغط وصار في موسم أول أطول، وبعدين عرفونا على عالم مارثا الموازي كامل في الموسم الثاني، وفي الموسم الثالث تبدأ تربط العالمين وتعرفني على الأوريجين وورلد، كان حتكون تجربة خرافية. Unser aller Leben ist miteinander verbunden. Ein Schicksal geknüpft an das nächste. Alles hängt zusammen. Du, Wer sind Sie? Wer sind Sie? ich, Ich bin du. Ich bin du. Ich bin du. نيجي للتمثيل يا صديقي، اللي باختصار كان بدعة. الكاستينج خصوصا ممثلين يشبهوا بعض فعلا، يعني تكاد تجزم انه هذا هو لما يكبر، وفي نفس الوقت كل الاعمار يعرفوا يمثلوا من الاطفال للعجز. تعرفوا انه في بعضهم
they cast جابوا فعلا أبوه أو أخوه، يعني ابن مارثا ويونس هذا اللي جايب 3 أعمار، الشايب والبالغ هم فعلا أب وابنه. بيتر دوبلر اللي جاء في الموسم الثالث وهو صغير هو فعلا ابن الممثل اللي أدى بيتر دوبلر خلال الموسمين الأولى، وكلهم تمثيلهم جيد. يعني ما في ممتاز وفي جيد وفي جبار، ما في ضعيف. يمكن الضعاف كانوا يعني يمكن من أهم الضعاف بالنسبة لي كانت مارثا إلى حد ما. مارثا كان ممكن تكون أفضل، ماغنوس يمكن، الباقين كانوا يعني غالبا آدم وإيف الله، هذا مجرد ما يتكلموا أقشعر لا إراديا. كاترينا تكاد تجزم إنه هي نفسها وهي صغيرة هي نفسها الممثلة، وآركها مع أمها كان مبكي. أولريخ يشبه كل نسخه بشكل مخيف، كلاوديا وإليزابيث ونوح. حقيقي الكاستنج في هذا المسلسل يستحق جائزة لوحده. وأخيرا نجي للإنتاج يا صديقي والإخراج، اللي كانوا أقدر أقول من أفضل ما شاهدت في مسلسل في 2020 بجانب ويست وورد. حقيقة في دارك لاحظ معايا الفريمات المظلمة ومواقع التصوير والألوان الباهتة اللي فعلا تعبر عن المسلسل. دارك، محطة الطاقة النووية، المدرسة وأروقتها، موقف الباصات، كلها مواقع صارت تسبب لي رعب بمجرد رؤيتها. ناهيك عن القدرة الإنتاجية في تجسيد الأزمان المختلفة من 1910 إلى 2054. ما عمري حسيت إنه في ست مزيف، كل شيء محبوك ومختار بعناية، المباني، السيارات. تعلي الآن في الإديتنج مع كل التعقيد اللي تشوفه في الحبكة، إلى إنه الصناع ما يتركوك كذا بس دفس على دماغك، يعطوك في نهاية كل حلقة مونتاج موسيقي، يختاروا لهم كذا أغنية رهيبة. most of the time كانت تزبط معاهم. أحيانا كنت أحس الأغاني ما هو مكانها، بس أكثر الأحيان كنت أشغل برنامج اللي يسجل الأغاني عشان أعرف إيش الأغاني الرهيبة هذه. يعطوك الأغنية ويعطوك سبليت سكرين ومقارنة ما بين الشخصيات، تقعد يا صديقي بس تتأمل وتستمتع. تعال للترانزيشنز المجنونة بين الأزمان والعوالم. في الموسمين الأول والثاني كنا قبل ما نعمل كت ما بين زمن والآخر تسمع صوت الساعة. في الموسم الثالث قبل الانتقال ما بين عالم والآخر في زوم ترانزيشن الغريب هذا. وتعال معايا تأمل وقدر انه كل اللقطات الموجودة في عالم مارثا العالم الموازي فليبت، مقلوبة، بمعنى هم يصوروها وبعدين في البوست يقلبوها. عشان كذا تشوف الشطب حق ابن مارثا ويونس الأنون يختلف مكانه لما ينتقل ما بين عالم وآخر. عشان كذا جرح مارثا يختلف مكانه لما تنتقل ما بين عالم وآخر. انت عارف هذا ايش معناه؟ معناه انه هم في الست دريسنج في الموسم الثالث لما كانوا يجوا يبغوا يلبسوا الست ويحطوا لوح ويحطوا اشياء بيحطوها بالمقلوب، عشان لما نعمل الفليبينج في الإديت تيجي كلها صح ما عدا الشخصيات اللي تنقلب. يا إلهي على التفاصيل. استخدام أدوات صناعة الصور المتحركة لتقديم قصة، استخدام الموسيقى، استخدام الكاميرا، استخدام الضوء، استخدام الإديت، استخدام الترانزيشن. الموضوع مو بس حوار على لسان ممثل وخلاص. احنا متأخرين اللعنة يا صديقي. ألا ليت قومي يعلمون. ختاما يا أصدقائي، لا شك أنه إحنا تعرضنا لمنتج درامي مهيب يستحق التقدير، ومقارنته بسترينجر ثينجز أو أي منتج ثاني من نتفليكس مقارنة بائسة. دارك يغرد في سرب لحاله عن كل منتجات نتفليكس. تقييم فيلمر ليانتي فريزيز آن باران بو دارز دارك هو 8.5 من 10. وبالراحة دارك صعد إلى قائمة أفضل 10 إن لم يكن أفضل 5 مسلسلات شاهدتها في حياتي. أتمنى
من نتفليكس وكل منصات الفي او دي وحتى شركات الانتاج انه يستمروا في اعطاء الفرص للناس المبدعين هذه اللي عندها افكار جريئة، افكار جديدة. كفاية سيكولز، كفاية ريبوتس، نبغى حاجات زي دار. كانت رحلة خيال علمي مظلمة مشبعة تدعو للتفكر والانبهار. اتمنى اني كنت رفيق مفيد لك فيها يا صديقي، واتمنى انك تشترك معانا بضغطك على زر السبسكرايب واللايك لو عجبك الفيديو، وتقول لي ايش في مسلسلات اخرى تبغانا نراجعها بهذه الطريقة في القناة. ودايما تكون في هذا يا طويلين العمر والسلامة. ما تعرف اني نسيت، فابغى اطول الجملة عشان افتكر.